تتذكر حياتنا قبل ما نجي على اسطنبول؟ ما حدا بريء من الذنب اللي عم نعيشه هلا. عم تقولي بنتي أنا قليلة أدب؟ انت خربتي كل شيء. عندي بحياتي 3 أولاد غاليين علي، وما رح أسمح أبداً إنه أولادي ينهانوا. 5 سنين كاملين مروا ما شفنا وش ابنك. نحن شو بعنا لآغا كرشاي؟ شو بعنا؟ شو بعنا؟ مجنونة، بدي أقتلك وأخلص مني. أنا بكون أمها للبنت اللي جوا عم بتغني، ما بسمح إنه هذا الشيء يصير. أي وحدة رح تكون العروس؟ كرشاي! الرجال بده العروس بأسرع وقت. حياتنا كلها رح تتغير. عبى مسبحه ويسكي بدال المي. هي أختك الكبيرة، شو نسيت؟ ولك بعد عن طريق. ولك شوفي ابننا ما بيسوى شيء قدام خصلة من شعر ابن أخوك، مو هيك؟